السلام عليكم، كي داير اخوتي؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي لاباس؟ جبنا لكم اليوم واحد الشقة تبارك الله اللهم بارك في موقعها زوين بزاف، والفصلتها فصاله واعرة. المساحة ديالها 67 متر، فيها الدعم ديال 7 مليون والثمن ديالها 41 مليون قابل للتفاهم. هذه هي الشقة، هذه هي الدخلة ديال الدار. هنا كاين الصالون معزول عن الدار الداخل، صالة زوينة تبارك الله. هنا ها هو الصالون، صباغة ديال الخيال في الحيط، اللهم بارك. شقة زوينة زوينة بزاف تبارك الله. هذا الصالون، صالون كبير. هذا المرح، هنا كاين حمام، كندخل هنايا نلقى البيت الاول. هنا البيت الثاني، بيت نعاس. هنا الكوزينة داخل الكوزينة معها البالكو ديالها، جليج من الفوق لتحت في الكوزينة، جليج من الفوق لتحت. بلاصة ديال الماكينة ديال الصابون. وهنا البالكو، بالكو في الكوزينة. هذه الشقة المساحة ديالها 67 متر، كاينة في البروميان. بالنسبة للثمن ديالها هو 41 مليون قابل للتفاهم، فيها الدعم ديال 7، فيها جوج بيوت وصالون ومرح وبالكو وكوزينة وحمام. اللهم بارك. شقة زوينة، اللي بغاها وباغي يتواصل معنا مرحبا، النمرة ديالها تلقاها في الفيديو. مرحبا بكم.